الفتنة. خلينا نشوفوا بركونا من الفتنة. اصبعني مع المولوديه، خاوه خاوه. والله انتم في العظيم. البلاد تقتلوا بعضكم، احنا في الخارج خاوه خاوه. تقولوا وانت بوحيه تقول لي ودي ماشي ود. ديروا اليد في اليد، نحو النظام هذا. نحيو النظام، نحيو، نديروا حنا. خلونا نديروا مناورات هنايا. اسمع، يقولوا خاوه خاوه. قهوة مع خوكم تاع السياسة، راني شارب نسمع. اشرف الموجود عندنا. والله ما ادري النبي والله. خاوه. لا سير. بكره في العديان السيد ديروا لنا في النبي. هتبهدينا يا خويا. طيشوا السيد في الواد هذوك ولا تخلي طيشوا. ما عرفتش تسلطيني كاع يا خويا الاساس. ولكن على المولودية ماشي هذا الشيء، احنا اللي جينا نستقبلوه، احنا ماناش تاع عداوة خويا الاساس. احنا نضيفوكم ونوكلوكم شخشوخه، ما يخصكم والو. حنا في القسنطينه وكي راكم ما طيشوناش الكراسة، قعدوا معانا tranquille، وحنا tranquille وحنا نعيشوا tranquille. ولا في شعبان، ولا في شعبان. والله العظيم خلونا البالو، حنا في اوروبا هنا نتفرجوا البالو، ما كان لا مشاكل لا والو. والناس فينا حنايا، حنا ماذا بينا الجزائر ترفد روحها والشعب يتوحد يا خو. اخطيكم من الشهادات تاع تفرقوا وبتاع. قريب رمضان ان شاء الله. والله قريب رمضان كما قال الخوات عواشر. خاوه خاوه. عجبني الهدة اللي دارها président تاع قسنطينة، نقول له درت هدة شابة. دخلوا في السطاد وحطوا وزيد هذول les supporters يزيدوا يعيطوا عليه. حنا وخاوه في البيت الجزائري. هيا هيا، والحمد لله حنا في الغربة هاني ناكلوا ونشربوا. ولا ناكلوا شخشوخه واحدة، قماش هاك ما يجيب لنا شخشوخه يا خو، ندور عليه دوك ناكلوا هنايا. ماشي شخشوخه وناكلوا حنا ثاني، ناكلوا الرشده تاع الجزائر. يعطيك الصحة. تاع تهبلونا، خلونا خاوه خاوه.